شلونكم شباب؟ الله يحييك. شلون معنوياتكم؟ الحمد لله وشرت. حفظت الدرس ان شاء الله؟ طبعا طبعا استاذ، اكيد. اريد جملة مفيدة من الحروف اللي انطيتكم اياها البارحة. شوف الولد. اي، انت اخوي. قطة. قطة شنو؟ دجاجة. دجاجة شنو؟ لا، جملة مو كلمة. بزونة. شنو ما محضر انت؟ نشوف فرج. فرج، جملة. أستاذ، ذهبت إلى السوق في الستوتة. اي، بس قول ذهبت الى السوق. ذهبت إلى السوق. ابو فرج، جملة مفيدة. ها استاذ. جملة مفيدة. شنو استاذ؟ جملة مفيدة مثل ذهبت الى السوق. ذهبت الى السوق، هو راح بحيته فريج، ما رحت وياه. اي، غيرها، مثلها يعني. يعني واحدة منها. ايه. اي، ما يخالف.